هذا الحانوت مخصوص المغاربة هنا مكة المكرمة. كاينة سوسدي مخطط، qualité مزيانة، ماركة هندي، ما يحبب ما يتمزق ما يشنتف. صبن الرد هذه هو ثمن 225 درهم. في موجود هذا 20 لون. في تاني كاينة هذا اللازا، اللازا ديال الباكستاني، qualité مزيانة، ما يحبب ما يشنتف. صبن الرد هذه هو ثمن 125 درهم. كاينة واحد مبرة، مبرة حرير، هذا ما يحبب ما يتمزق ما يشنتف. صبن الرد ان شاء الله ثمن 200 درهم. كاينة واحد جلالب مع كميس، هذا كميس لصوة حرير، ماركة هندي، qualité 100% حرير. في واحد هذا كريب، احسن درجة كريب، made in كوري، هذا جوجهم 7500 مغربية. كاينة في واحد هذا جوهرة مليفة، هذا جلالب qualité حرة، made in كوريا، ثمن 200 درهم. كاينة واحد جلالب كمخة، كمخة حرير، هذا ماركة اندونيسيا، qualité مزيانة، هذا هو صبن الرد ما يتكمش، هذا ثمن 100 درهم مغربية. هذا الحانوت بزاف قريب للحرم، هذا الحانوت صغيرة، هنا في موجود كل شيء ديال المغاربة، هذا مخصوص المغاربة هنا مكة المكرمة.